نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم خصوصا على أول الصحابة أمير المؤمنين أبي بكر الصديق بن قحافة وعلى الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي رضي الله تعالى عنه وعلى القمرين النيرين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهم أجمعين وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عميه المكرمين عند الله وعند الناس أمير المؤمنين أبي بكر الحمد أبي الفضل عباس رضي الله تعالى عنه أجمعين وعلى الباقية من العشرة المبشرة الذين بايعوا تحت الشجر اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات وعلى المسلمين